تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، أيا كان جنسك، أيا كان جنسيتك. وأهلا بيك في هذه الرحلة روائع يوم القيامة اللي قطعنا فيها شوط واحنا بنتعمق عشان نشوف الصورة كاملة، نعرف بالظبط ايه اللي حصل وليه تم تشويه الرؤية فتشوه الإدراك عند بعض الناس. عارفين لما نقول أبص الحاجة كده من بره الصندوق، اللي بيبص من بره الصندوق بيشوف الأولى والوسط والآخرة، الماضي والحاضر والمستقبل، فبيحمي نفسه من رؤية سيئة للمستقبل وبالتالي تدمير أو ضلال أو ضياع للحاضر اللي هو فيه. كنا بنتكلم عن العقيدة الزرادشتية واتكلمنا عنها بصورة سريعة، ووقفنا عند القنطرة اللي بيمشي عليها الشخص. لو هو صالح بتبقى واسعة وجميلة وبتقابله دينة الجميلة في الأول، في الآخر أقصد. لو هو بقى فاسد اللي بيحصل بحجم الذنوب والمعصية اللي عنده بيقع، فعمق سقوطه من عمق ذنوبه أو من كثرة ذنوبه. كان عندهم قناعة إن الإله إله واحد، يعني هي من الديانات اللي هي تؤمن بإله واحد مش آلهة متعددة، بس عندهم قناعة إن هذا الإله خير فقط، لا يفعل أي شيء شر، والشر ليس إليه. يعني ما ينفعش الإله يذل حد، ما ينفعش الإله يؤذي حد. هم عندهم الإله فقط إيجابي وبيعمل حاجات خيرة أو إيجابية فقط. النقطة المهمة التانية اللي عايزك تكون فاهمها إن هم كانوا شايفين أن اللايت أو الضوء أو النور ده حاجة مهمة جدا تؤشر إلى إن إحنا ماشيين صح. عشان كده النار هم يقدسوها. بعض الناس فكروا خطأ إن هم بيعبدوها، لا، هم مقدسين النار لأن هي بالنسبة لهم رمز للنور، رمز للصلاح، فلازم يحافظوا على النار مشتعلة، ما ينفعش تطفي أبدا، فهي شيء مقدس بالنسبة لهم. على فكرة الزرادشتية هم المجوس، وبعض الناس بيفهموا إنه بيعبدوا النار، لكن زي ما قلت هم بيقدسوها. حاجة تانية مهمة كمان، إن لما الشخص بيقع من هذا الصراط، أقصد القنطرة أو الجسر اللي بيعدي عليه من الجبل الكوني، لما بيقع بتقابله واحدة سيئة. شوف دينا الجميلة اللي بتقابل الصالحين، بتقابله واحدة بقى شكلها قبيح وسيء، وهي بتبقى عذابه في النهاية بتاعته أو في الآخر بتاعه. عندهم قناعة إن الإنسان اللي عامل أشياء خاطئة وما عملش حاجات يعني صالحة في حياته هيتعذب 12,000 سنة بس، هيفضل يتعذب 12,000 سنة، ثم بعد كده يطلع ويصعد إلى الجنة ويعيش لغاية الشيخوخة. وهيفضل حتى اللي في الجنة هيعيشوا ويكبروا لغاية سن الشيخوخة، ثم يفنوا ويتلاشوا في النهاية. دي قناعة الديانة الزرادشتية. برضو بأكد، إذا كانت النهايات فيها أي لخبطة ستؤثر على البدايات، وإذا كانت المتعة في الآخر هي الجنس، والجنس اللي ماشي صح، فلازم بعض الناس كان هو ده تحفيزهم وبقى حياتهم كلها تفكير في هذا الشيء اللي في الآخر. العقيدة البوذية. العقيدة البوذية هي رابع أكبر ديانة في العالم بعد المسيحية، دي رقم 1، الإسلام رقم 2، الهندوسية رقم 3 من حيث العدد، ثم البوذية هي رابع أكبر ديانة الآن على الأرض من حيث عدد الناس المنتمين ليها. انتبه كده، هم عندهم قناعة أن بوذا أو بوذا هو المستنير أو الشخص المستيقظ، يعني هو بقى فايق صاحي واعي خلاص، وبالتالي خلي بالك عندهم قناعة بقى أن اللي مش واعي ده عايش الجحيم. يعني الحياة بالنسبة لهم جحيم، والحياة مشقة وتعب. هعيد تاني وفكر معايا، في الديانة البوذية المنهج الرئيسي بتاعهم قائم على ان الحياة مشقة وتعب ومعاناة، وعشان تستيقظ وتستنير تموت، فالهدف هو الموت والراحة في الموت. حلو. عندهم مصادر التعب في الحياة 7 مصادر، ركز معايا كده: الولادة، الشيخوخة، المرض، الموت، مصاحبة العدو، مفارقة الصديق، وعدم الحصول على الرغبات اللي انت عايزه ما حصلتش عليه. فهم دول السبب مصادر رئيسية لتعاسة الناس، وبالتالي مهم تبقى مركز ان انا عايز اموت، لان هم عندهم قناعة ان سبب الشقاء
هو الرغبة في الحياة، فلازم تقتل الرغبة في الحياة. وإذا قتلت الرغبة في الحياة أصبحت واعي، أصبحت صح. انت كده بقيت زي بوذا. هم ألهوا بوذا وبعض الناس عبدوه وشافوا ان هو اكتر حد عمل كده، فخلوا ده المنهج بتاعهم. نقطة مهمة كمان، عندهم الموت في وجهة نظرهم ان هو فناء تام، يعني زي النار. عارف كده؟ في تلميذ بيقال في العقيدة بتاعتهم او في الثقافة بتاعتهم ان في شخص من الطلاب لبوذا سأله، قال له هو ايه الموت؟ الموت لما حد يموت هيروح فين؟ فبص عليه كده وقال له شايف النار دي؟ قال له ايوه. قال له طيب انت شايفها ولمسها ومحدد مكانها صح؟ قال له اه. قال له لو النار اتطفت هتروح فين؟ فالطالب بص كده وقال له معرفش. قال له قول لي هتروح الشرق ولا الغرب ولا الشمال ولا الجنوب، هتروح فين؟ قال له معرفش. قال له ايوه، اهو اللي بيموت بيحصل له كده، ما ينفعش تقول راح فين، انتهى، تلاشى. وعشان هم عندهم قناعة ان الموت تلاشي، فلازم اخلي الجسد كمان يتلاشى. يعني يمكن الحتة دي عندهم يعني صعبة نفسيا قوي من وجهة نظري، ان هم عندهم القناعة بان الانسان لما يموت يفنى، فلازم نفني جسده. طب افني جسده ازاي؟ تخيل كده. يعني انا هسيبك تفكر، يعني عشان تفكر معايا القناعات. احنا قلنا كذا عقيدة قبل كده وكذا حضارة، طب اخليه يفنى ازاي؟ ممكن عيلته واهله يتجمعوا وياخدوه يطلعوا على اعلى جبل معين مخصص لهذه المراسم، وبالسكاكين يقطعوا جسمه حتة حتة ويرموها للصقور والطيور عشان تاكله. عشان كده الجبل اللي هم بيعملوا فيه الطقوس دي مليان صقور ونسور وطيور جارحة. اول ما يلاقوا ناس طالعة عارفين ان في حد وليمة حلوة هناكلها النهاردة. متخيل بقى عيلته عمالين يقطعوا ايده وجسمه ورجله وشعره ووشه عشان يرموا هذه القطع للطيور، لانه عنده قناعة انه خلاص فنى، فما عادش محتاج كل الكلام ده، وبالتالي هو تلاشى. ويلا لازم نشيل كل اثر ونخليه غذاء مفيد لهذه الطيور وهذه المخلوقات. بكرر تاني، إذا كانت الصورة النهائية أو النهاية فيها أي حاجة بتؤثر حتى لو إيجابية، النهاية لو إيجابية بتؤثر في الواقع، والنهاية لو سلبية بتؤثر في الواقع. الديانة الهندوسية، والديانة الهندوسية هي ثالث أكبر ديانة في العالم بعد المسيحية والإسلام. مؤمنين جدا بفكرة تناسخ الأرواح والكارما، دي العقيدة الرئيسية عندهم. يعني هم عندهم قناعة ان دورة الحياة مستمرة بالكارما والتناسخ، كارما وتناسخ، وبالتالي وجودك هنا هي كارما انت جاي تنظفها. لازم تكون فاهم انت بتنظف الكارما ليه، والكارما دي ممكن تكون بتاعت حد من الاجداد، الجد الاول الثاني الثالث او هكذا على حسب عددهم. فانت لازم تنظف هذه الكارما، وطالما رجعت تاني، لان هم عندهم هي دايرة، فطالما انت بقيت موجود هنا فانت لازم تنظف هذه الكارما. دور عليها بقى واعرفها بحسب اعمالك اللي انت بتعملها، العودة بتاعتك. يعني ايه الكلام ده؟ يعني نوع الاعمال اللي انت عملتها في الحياة اللي قبل كده بتشكل نوع الحياة اللي انت هتعيشها الان، اما حياة كحشرة، اما حياة كحيوان، او حياة كإنسان. عشان كده هم عندهم قناعة ان الحيوانات هم بشر زينا، رجعوا خدوا الجسد ده، فبيحرموا اكل اللحوم وبيحرموا اكل الحيوانات. هم يعوا ان هذه روح ما ينفعش تاكلها، لان ممكن يكون ابن عمي ولا ابن خالتي ولا حد من قرايبي اللي توفوا ورجع في هذه الحياة. عندهم قناعة ان الشخصية الجديدة اللي انت بتاخدها زي ما قلت بيحكمها الافعال بتاعتك. افعالك يعني ايه؟ يعني لو انت النهاردة كنت جيد ورائع في الحياة اللي قبل كده، تتولد مثلا ابن ملك او تتولد حد غني لأب غني. ولو انت كانت افعالك سيئة تتولد عايش جحيم وعايش معاناة وعايش تعب في حياتك. عندهم قناعة كمان ان انت العيلة بتاعتك والقرايب بتاعتك انت شامل او واخد منهم هذه الكارما، فبحسب اللي هم عملوه لازم بقى تقعد. وعندهم بعض الناس المتخصصين يقعد معاك يقولك دي كارمة جدك الفلاني، اصل جدك كان كذا، عشان انت جاي تخلصها وتطهرها. فانت عندك عبء
تطهير هذه الكارما. فوجودك في الحياة أصلا هو التخلص من هذه الكارما. انتبه بقى، لما تتخلص من هذه الكارما سترفع، وبمقدار تخلصك من الكارما سترفع حتى تصبح متحدا مع الإله. عشان كده هم عندهم قناعة مهمة جدا ان الروح عشان تنطلق بقوة للأعلى وتعرف بجد تبقى متحدة مع الإله لازم الجسد يتحرق. فكل ما حرقته كل ما الروح عرفت تصعد إلى أعلى بصورة عمودية إلى السماء. يعني بعض الحضارات شفنا قلنا قبل كده، بعض الحضارات بتشوف ان الموت بوابة العالم السفلي فانا بدفن تحت، وبعض الحضارات عشان تطلع اهلها فوق بيحرقوا الجسد عشان هذا او هذه الروح تصعد الى اعلى بصورة قوية. عندهم قناعة ان الانسان اللي بيعمل ذنب له جهنم او جحيم او عقوبة خاصة بيه بتفضل مستمرة معاه بحسب الذنب بتاعه. فمش كل ذنب له عقوبة واحدة، لا، ده كل نوع من الذنب عنده عقوبة خاصة بجهنم خاصة بهذا الذنب. بكرر تاني، تخيل كده انت دلوقتي لما تكون عندك هذه القناعات وعندك هذه الرؤية الشاملة لبعض الحضارات الرئيسية والعقائد الرئيسية، أكيد بدأ يتكون عندك بعض النور للي هيجي. بس لسه عندنا 3 ديانات وهنبدأ نتكلم في حاجات مهمة بعدهم إن شاء الله. الديانة اليهودية عندهم علامة، والعلامات دي لازم تبين قبل النهاية. فهم عارفين إن في نهاية بس فيها علامات، والعلامات دي أول ما تطلع الناس هتبدأ تعرف. ومن العلامات دي إن في بقرة صفراء مقدسة هتظهر. فأول ما البقرة الصفراء المقدسة تظهر يبقى بدأت علامات الساعة، أقصد العلامات بتاعت اليوم الآخر. وبالتالي لازم تكون منتبه لهذه العلامات عشان تعمل حسابك وتنتبه خوف ورعب من النهاية، ولازم تكون منتبه لهذه العلامات. عندهم قناعة ان العذاب بيحصل للميت في القبر. يعني ايه الكلام ده؟ يعني لما الانسان يموت العذاب بيحصل في القبر بتاعه اوتوماتيك، بمجرد ما يموت بيبدأ العذاب بتاعه. عشان كده هم عندهم قناعة ان الانسان لما بيموت بيهبط الى وادي بيسموه الهاوية، وبيفضل في عذاب القبر بحسب الأعمال اللي عملها أو ذنوبه، والعذاب لا يتعدى 12 شهر. مش عارف 12 و12 ألف و12 شهر، بدأت تاخد بالك من الأرقام، و12 باب، في أرقام بتتكرر، في حاجات بتتكرر، كله مترابط. حضارات الناس كلها في العالم الفكر بيبدأ يتلاقح ويبدأ يؤثر على الإدراك، وبالتالي بينسج أفكار وقناعات وصور عن النهاية. بصراحة الديانة اليهودية بعضهم بيؤمن ان في بعث بعد مرحلة القبر، وبعضهم لا يؤمن بيه. هم عندهم خلاص هو اتعذب في القبر، مفيش حاجة اسمها بعث ولا حساب في الاخر. وعندهم قناعة كمان ان بكل ذنب انت عملته في قبرك هيتخلق لك شيطان هيعذبك في هذا القبر. فكر تاني كده، بكل ذنب انت عملته. هم عندهم الرئيسي في العذاب او الجزاء الرئيسي عندهم القبر، وبالتالي انت في القبر بالذنوب اللي انت عملتها في الحياة بكل ذنب شيطان معين مخصص بهذا الذنب هيبدأ يعذبك ويطلع عينك في هذا القبر. النعيم عندهم نعيم روحاني، اللي في القبر هيبقى عايش نعيم جميل روحاني ليس مادي. وده الثقافة اليهودية ونظرتهم عن الحياة الآخرة وإيه اللي بيحصل. فهم كانوا شايفين مفيش حساب، واللي بيحصل جزائك اللي انت بتعمله بتاخده في القبر. يعني مش عايز اطول عليكم الحلقة دي، بصينا كده على كل الديانات او معظم العقائد وهقول لكم انا ليه ما قلتش ديانات. انا سحبت كلمة ديانات وقاصد اقول كلمة عقائد الحلقة الجاية ان شاء الله لما نكمل بس العقيدة المسيحية والعقيدة الاسلامية، ونبدأ نتعمق اكتر في محاور برنامج روائع يوم القيامة. انا قصدت الحلقة اللي فاتت ان انا ما خليكش تغمض عينك وتتخيل، عشان ما تبقاش عبد للروتين، ما تبقاش لازم ومفروض. كسر هذا اللازم وهذا المفروض، لأنك في الحياة حر، وإلهك أراد ليك هذه الحرية. فاوعى تخلي حد يغصبها منك بلازم أو مفروض أو بشكل معين تمشي عليه. يلا غمض عينك معايا، شوف صورتك في الآخر وانت ماشي صح،
ماشي في اتجاه إيجابي، سعيد، ترى النهاية بشغف، مستمتع، شغوف، عندك حالة من السعادة لدرجة إنك بتضحك لأنك مستبشر والبشارات عندك رائعة. قول معايا: أنا أنوي أن أكون آمنا من الفزع يوم النفخ. أنا أنوي أن أكون آمنا من الفزع يوم النفخ في الصور. أراك غدا إن شاء الله.